أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا نفاح يا مرتاح سبحان الحليم الكريم. يا قادر يا مقتدر سبحان الحليم الكريم. يا ظاهر يا باطن سبحان الحليم الكريم. يا سميع يا عليم سبحان الحليم الكريم. يا حكيم يا قديم سبحان الحليم الكريم. يا كافي يا شافي سبحان الحليم الكريم. يا باذخ يا فتاح سبحان الحليم الكريم. يا حليم يا كريم سبحان الحليم الكريم. يا حنان يا منان سبحان الحليم الكريم. يا مقيل يا منيل سبحان الحليم الكريم. يا جليل يا جميل سبحان الحليم الكريم. يا حي يا قيوم يا حي لا يموت يا حي لا إله إلا أنت يا ذا الجلال والإكرام. يا أرحم الراحمين. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم الرحمن الرحيم. بديع السماوات والأرض من جميع ظلمي وجرمي وإسرافي على نفسي وأتوب إليه. الحمد لله الذي عرفني نفسه يتركني عمي القلب. الحمد لله الذي جعلني من أمة محمد صلى الله عليه وآله وسلم. الحمد لله الذي جعل رزقي في يده ولم يجعله في أيدي الناس. الحمد لله الذي ستر عورتي ولم يفضحني بين الناس. الله لطيف بعباده يرزق من يشاء وهو القوي العزيز. ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب. ومن يتوكل على الله فهو حسبه. إن الله بالغ أمره قد جعل الله لكل شيء قدرا. لا إله إلا الله وحده لا شريك له. له الملك وله الحمد يحيي ويميت ويحيي وهو حي لا يموت. رب لا تذرني فردا وأنت خير الوارثين. واجعل لي من لدنك وليا يرثني في حياتي ويستغفر لي بعد موتي. واجعله لي خلقا سويا ولا تجعل للشيطان فيه نصيبا. ولو أن أهل القرى آمنوا واتقوا لفتحنا عليهم بركات من السماء والأرض ولكن كذبوا فأخذناهم بما كانوا يكسبون. ألم تر أن الله أنزل من السماء ماء
فسلكه ينابيع في الأرض ثم يخرج به ذرعا مختلفا ألوانه ثم يهيج فتراه مصفرا ثم يجعله حطاما إن في ذلك لذكرى لأولي الألباب سبحان من لا يعتدي على أهل مملكته سبحان من لا يأخذ أهل الأرض بألوان العذاب سبحان الرؤوف الرحيم يا حي يا قيوم يا دائم يا رؤوف يا رحيم أسألك بعزتك وقدرتك وما أحاط به علمك أن تقسم لي من التجارة اليوم أعظمها رزقا وأوسعها فضلا وخيرها عاقبة فإنه لا خير فيما لا عاقبة له وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فأغشيناهم فهم لا يبصرون لا ضيعة على ما حفظه الله فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم لا إله إلا الله الحليم الكريم لا إله إلا الله العلي العظيم سبحان الله رب السماوات السبع ورب الأرضين السبع وما فيهن وما بينهن ورب العرش العظيم والحمد لله رب العالمين لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم رب اغفر لي سبحان ذي الجبروت والملكوت والكبرياء والعظمة لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير سبحان الله وبحمده عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه غير مكفي ولا مودع ولا مستغنى عنه ربنا وضرب الله مثلا قرية كانت آمنة مطمئنة يأتيها رزقها رغدا من كل مكان فكفرت بأنعم الله فأذاقها الله لباس الجوع والخوف بما كانوا يصنعون لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون شهد الله أنه لا إله إلا هو وأولو العلم قائما بالقسط
لا إله إلا هو العزيز الحكيم. يا خير مدعو ويا خير مسؤول، ويا أوسع من أعطى ويا خير مرتجى، ارزقني وأوسع علي من رزقك، وسبب لي رزقا من قبلك، إنك على كل شيء قدير. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله. وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. يا رحمن الدنيا والآخرة ورحيمهما، تعطي منهما ما تشاء وتمنع منهما ما تشاء. صل على محمد وآل محمد، اقض عني ديني يا كريم. سبحان الله أبد الأبد، سبحان الله الواحد الأحد، سبحان الله الفرد الصمد، سبحان الله الذي رفع السماوات بغير عمد، المتفرد بلا صاحبة ولا ولد. اللهم إن كان رزقي في السماء فأنزله، وكان في الأرض فأخرجه، وإن كان بعيدا فقربه، وإن كان معسرا فيسره، وإن كان حراما فطهره بحق ضحائك وبهائك وجمالك وقوتك وقدرتك. اللهم أوسع علي في رزقي وامدد لي في عمري، واجعلني ممن تنتصر به لدينك، ولا تستبدل بي غيري. اللهم إن كان رزقي في السماء فأنزله، وإن كان في الأرض فأظهره، وإن كان بعيدا فقربه، وإن كان قريبا فأعطنيه، وإن كان قد أعطيتنيه فبارك لي فيه، وجنبني عليه المعاصي والردى. اللهم إن استغفاري إياك مع الإصرار لوم وتزكي الاستغفار، مع معرفتي بسعة جودك ورحمتك عجز فكم تتحبب إلي. يا رب وأنت الغني عني، وكم أتبغض من وعد فوفى وأوعد فعفى. اغفر لي خطاياي واعف وارحم، وأنت خير الراحمين.